بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة وكروشيه. النهاردة إن شاء الله هنشتغل مع بعض بندانة كروشيه مثلثة بغرزة شكلها حلو جدا ورقيقة. ده كده شكل الغرزة. انت طبعا تقدري تشتغلي الغرزة بندانة أو شال أو سكارف زي ما انت عايزة. أنا هنا اشتغلت بخيط إليستيفا وإبرة مقاس 2.5 الألمونيوم. كمية الخيط اللي أخدتها مني أخدت 28 جرام من الخيط عشان أنا مشتغلتهاش طويلة. انت طبعا هياخد منك حسب الطول اللي هتعمليه. طول البندانة هيتراوح من 30 ل 32، فممكن تاخد منك 35 جرام من الخيط. ودلوقتي يلا نبدأ على بركة الله في تنفيذ البندانة. وقبل ما نبدأ، لو انت لسه جديدة معايا في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد، واكتبي لي تعليق قولي لي فيه بتتابعيني من أي بلد. يلا نبدأ على بركة الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة بتعملي عقدة البداية وبتشتغلي 6 سلاسل. 1 2 3 4 5 6. تاخدي لفة على الإبرة وبتدخلي جوه أول سلسلة تشتغلي 3 أعمدة بلفة. 1 2 3. كده يعتبر في أول السطر اشتغلنا عمود بلفة وبعده سلسلتين ودخلنا جوه السلسلة اشتغلنا 3 أعمدة. سلسلتين وتاخدي لفتين على الإبرة وتدخلي جوه نفس السلسلة تشتغلي عمود بلفتين. بتاخدي عدد لفته كده على 3 مرات، لفتين لفتين لفتين. ده كده السطر الأول يعتبر اشتغلنا فيه عمود بلفة، سلسلتين، 3 أعمدة، سلسلتين، عمود بلفتين. السطر التاني بدايته بترتفعي 5 سلاسل. 1 2 3 باعتبارهم عمود وسلسلتين، فرق ما بين العمود واللي بعده. تمام، يعني كده في أول السطر دايما هنشتغل 5 سلاسل باعتبارهم عمود بلفة، سلسلتين. بتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين بلفة. 1 2. على كل عمود من ال3 عمود. 1 2 3. فكده يعتبر عندنا 5 أعمدة. هتدخلي جوه الفراغ ده اللي هو يعتبر عمود سلسلتين تشتغلي عمودين، فكده بقى عندنا 7 أعمدة. سلسلتين وفي آخر السطر دايما هيبقى عندنا عمود بلفتين. هتسيبي أول سلسلة تحت والتانية وتدخلي جوه تالت سلسلة تشتغلي عمود بلفتين. فكده يعتبر اشتغلنا على العمود عمود بلفتين. تمام، يبقى أول السطر دايما هيبقى عندنا 5 سلاسل باعتبارهم عمود بلفة سلسلتين وآخره سلسلتين عمود بلفتين، وهنا عندنا 7 أعمدة. السطر الثالث بدايته بترتفعي ال5 سلاسل. 1 2 3 4 5 بيعتبروا عمود بلفة سلسلتين وبتلفي الشغل. وهنا بقى هندخل جوه السلسلتين نشتغل عمودين. 1 2. وعلى أول عمودين بتشتغلي على كل عمود عمود. 1 2. فكده من بعد العمود سلسلتين عندنا 4 أعمدة. 4 سلاسل. 1 2 3 4. وهتسيبي 3 أعمدة. 1 2 3. وبتشتغلي عمودين على كل عمود عمود. 1 2. وعمودين جوه الفراغ ده اللي هو يعتبر عمود سلسلتين. فكده بقى عندنا 4 أعمدة. سلسلتين وتاخدي لفتين على الإبرة وعلى تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. 1 2. جوه التالتة كده تشتغلي عمود بلفتين. ده كده السطر التالت. السطر الرابع بدايته بترتفعي ال5 سلاسل. 1 2 3 4 5 يعتبروا عمود سلسلتين وبتدخلي جوه الفراغ اللي هو السلسلتين تشتغلي عمودين. 1 2. وعلى أول عمود بتشتغلي عمود. فكده في أول السطر عندنا عمود بلفة سلسلتين 3 أعمدة. 5 سلاسل. 1 2 3 4 5. وبتدخلي جوه السلاسل تشتغلي غرزة حشو. 5 سلاسل. 1 2 3 4 5. وبتسيبي 3 أعمدة. 1 2 3. وعلى العمود اللي هو الرابع بتشتغلي عمود. جوه الفراغ ده بتشتغلي عمودين. فكده في آخر السطر عندنا 3 أعمدة. سلسلتين وعمود بلفتين على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. سيبي كده سلسلة 2
وجوه تالت سلسلة. بفضل ان انت تشتغلي بظهر السلسلة، تشتغلي العمود بلفتين. تمام، ده كده شكل السطر الرابع معانا. السطر الخامس بدايته بترتفعي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 باعتبارهم عمود سلسلتين، وبتلفي الشغل وهتدخلي جوه السلاسل تشتغلي عمودين، 1 2. على كل عمود من التلاتة بتشتغلي عمود، 1 2 3. كده بقى عندنا 5 أعمدة. جوه السلاسل هتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. فكده عندنا عمود سلسلتين وبعدهم 8 أعمدة. 4 سلاسل، 1 2 3 4، وبتدخلي جوه السلاسل تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. وعلى كل عمود من ال4 عمود، فكده بقوا 4 5 6. وجوه الفراغ ده بتشتغلي عمودين، فكده 7 8. يعني أول السطر عندنا عمود سلسلتين وبعدين 8 أعمدة، 4 سلاسل 8 أعمدة، سلسلتين وتاخدي لفتين على الإبرة، وجوه تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع تشتغلي عمود بلفتين زي ما انت شايفة كده على ظهر السلسلة. لما بتشتغلي على ظهر السلسلة بيطلع الأعمدة مظبوطة معاكي بالشكل ده. تمام، ده كده شكل السطر الخامس. تمام، 1 2 3 4 5. السطر السادس بدايته بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، والسلسلتين يعني بنشتغل ال5 سلاسل. هتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين، 1 2. على كل عمود من 8 بتشتغلي عمود، 1 2 3 4 5 6 7 8. كده اشتغلنا على كل عمود من ال8 عمود، فبقى عندنا كده 10 أعمدة عشان اشتغلنا عمودين جوه السلاسل هتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. على كل عمود من ال8 بتشتغلي عمود. كده عندنا 13 عمود. على كل عمود من ال8 بتشتغلي عمود، 1 2 3 4 5 6 7 8. وبنشتغل جوه الفراغ ده عمودين. كده بقوا عندنا 10 أعمدة، وال13 يعني السطر ده كله بقى عبارة عن أعمدة، وعندنا فيه 23 عمود. بنشتغل جوه ال4 سلاسل 3 أعمدة، وبنشتغل جوه في أول السطر عمودين جوه السلاسل، وفي آخره عمودين جوه السلاسل. تمام، فالسطر كله بيمشي معانا عبارة عن أعمدة. بعد كده بتشتغلي سلسلتين وتاخدي لفتين على الإبرة، وجوه تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع بتشتغلي عمود بلفتين. تمام، ده كده شكل السطر عندك. وزي ما انت شايفه كده الغرزه اتكونت معانا. احنا عندنا الغرزه عباره عن تكرار ل4 سطور، هم دول ال4 سطور اللي بيتكرروا معانا. لسه هنا في الاول مش باينه معانا، بس لما بنكرر بتبان. ده كده اول سطر، التاني التالت الرابع بيفضلوا يتكرروا معانا، وكل ما نكرر في 4 سطور بتزيد معانا غرزه من دي. احنا كده في الاول اشتغلنا 6 سطور، 1 2 3 4 5 6. بعد كده بقى اللي هيتكرروا معانا 4 سطور. فانا هقول لك بقى ال4 سطور اللي بيتكرروا معانا بيبقى بدايتهم ايه نهايتهم ايه، واللي في النص بيتكرر ازاي، وانت بقى هتحفظي بعد كده. تمام، فاحنا كده هنقول التكرار السطر الاول. اول حاجه بترتفعي ال5 سلاسل، 1 2 3 4
5. تاخدي لفة على الإبرة وبتلفي الشغل، وبيبقى بداية السطر عندك عبارة عن 4 أعمدة. من بعد العمود سلسلتين عندنا 4 أعمدة. هتدخلي كده جوه السلاسل تشتغلي عمودين، وعلى أول عمودين على كل عمود عمود. فكده لما بنكرر السطر الأول من الغرزة بيبقى عبارة عن 5 سلاسل و4 أعمدة. 4 سلاسل، 1 2 3 4. تاخدي لفة على الإبرة وبتسيبي 3 أعمدة، 1 2 3، وابتدي من على الرابع بتشتغلي 13 عمود على كل عمود عمود. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. يبقى كده من بعد ال4 أعمدة اشتغلنا 4 سلاسل وسيبنا 3 أعمدة تحت واشتغلنا 13 عمود. دي كده الغرزة معانا تمام. بعد كده بتتكرر في آخر السطر. هتشتغلي 1 2 3 4 وتاخدي لفة على الإبرة وبتسيبي عمود 2 3، هيبقى بقى عندك عمودين. هتشتغلي على كل عمود عمود كده 1 2، وجوه الفراغ بتشتغلي عمودين، فكده 3 4 وسلسلتين، عمود بلفتين على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. 1 2 جوه التالتة كده، بتشتغلي العمود بلفتين. تمام. ده كده السطر الأول من الغرزة. بدايته بيبقى 5 سلاسل وبعدين 4 أعمدة، ويمشي معانا بقى كله بعد كده 4 سلاسل 13 عمود، وفي الآخر بيبقى عندك 4 سلاسل 4 أعمدة سلسلتين عمود بلفتين. تمام. ده كده السطر الأول من الغرزة. كل بقى بنكرر بتزيد معانا عدد الغرز. هنا كانت واحدة، هنا هيبقوا 2. السطر التاني من الغرزة بدايته بترتفعي برضو ال5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبتلفي الشغل. وهنا هيبقى عندنا في أول السطر 3 أعمدة. هتشتغلي عمودين جوه السلاسل. دايما في أول السطر بنشتغل 5 سلاسل، عمودين جوه السلاسل، وعلى أول عمود من ال3 بتشتغلي عمود. فكده يعتبر عندنا عمود بلفة سلسلتين 3 أعمدة. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبتدخلي جوه السلاسل تشتغلي غرزة حشو وبعدها 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. كده سيبنا 3 أعمدة. تمام. من بعد ال5 سلاسل سيبنا 3 أعمدة واشتغلنا حشو 5 سلاسل. هنسيب برضو 3 أعمدة، 1 2 3، وابتداء من على الرابع بتشتغلي 7 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3 4 5 6 7. دي كده الغرزة معانا في السطر. بيبقى دايما بداية السطر التاني من الغرزة ارتفاع 5 سلاسل 3 أعمدة، وبعد كده بقى بيبقى 5 سلاسل حشو 5 سلاسل و7 أعمدة. هتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. هنا بقى الغرزة بتتكرر معانا للمرة التانية، وبتسيبي ال3 أعمدة وتدخلي جوه السلاسل تشتغلي غرزة حشو 5 سلاسل، وبنسيب ال3 أعمدة، وآخر السطر بيبقى عندنا 3 أعمدة زي أول عمود على رابع عمود وعمودين جوه السلاسل. فكده أوله 3 أعمدة وآخره 3 أعمدة، وبعد كده بقى الثابت معانا اللي هو بيبقى سلسلتين عمود بلفتين جوه تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. ده كده شكل السطر التاني من الغرزة، وكل ما بنكرر بقى بيبان معاكي التكرار أكتر.
السطر الثالث من الغرزة بدايته بترتفعي ال5 سلاسل اللي بنعتبرهم عمود سلسلتين، وبتاخدي لفة على الإبرة وبتلفي الشغل. وهنا في أول السطر هيبقى عندنا 8 أعمدة، فهتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي العمودين، وعلى كل عمود بتشتغلي عمود. عندنا تحت 3 أعمدة بتشتغلي على كل عمود منهم عمود، فكده عندنا 3 أعمدة 4 5. يبقى في أول السطر عندنا 5 سلاسل، وبعدين عندنا 5 أعمدة، وبنشتغل جوه السلاسل 3 أعمدة، فكده عندنا كده 6 7 8. 4 سلاسل 1 2 3 4، وبنسيب عمود وبندخل جوه السلاسل أسفة نشتغل 3 أعمدة، 1 2 3. كده في أول السطر عندنا 5 سلاسل 8 أعمدة، دول بيبقوا في أول السطر عندنا. أما بعد كده السطر بيمشي معاكي 4 سلاسل 13 عمود. اشتغلنا كده 3 أعمدة جوه السلاسل، تمام. هتشتغلي على كل عمود من ال7 عمود، فكده عندنا 4 5 6 7 8 9 10. وجوه السلاسل 3 أعمدة، 1 2 3. فكده الغرزة عندنا في السطر الثالث في التكرار عبارة عن ان في اول السطر بيبقى عندنا 8 أعمدة وبعدين 4 سلاسل 13 عمود، وده اللي هيكرر معاكي لما بتكرري الغرزة. وفي اخر السطر هيبقى هيبقى عندك 4 سلاسل 1 2 3 4 و8 أعمدة. 3 أعمدة هتشتغليهم جوه السلاسل، 1 2 3، وبتشتغلي على كل عمود من ال3 عمود، فكده 4 5 6، وعمودين جوه الفراغ اللي هو تحت السلاسل كده، فكده هيبقى عندنا 8 أعمدة وسلسلتين، عمود بلفتين جوه تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. تعدي كده 1 2، وجوه التالتة بتشتغلي العمود بلفتين. ده كده السطر الثالث في الغرزة. السطر الثالث بيبقى عندنا ارتفاع 5 سلاسل 8 أعمدة، دول بيبقوا في أول السطر. أما السطر كله بيمشي معانا 4 سلاسل 13 عمود وبيتكرر، ولما بيتكرر بقى بعد كده في آخر السطر هيبقى عندك 4 سلاسل 8 أعمدة سلسلتين عمود بلفتين. بعد كده بقى السطر الرابع من الغرزة بيبقى كله عبارة عن أعمدة، فبترتفعي 5 سلاسل باعتبارهم عمود بلفة سلسلتين، وبتلفي الشغل، والسطر كله هيمشي معاكي أعمدة. والأعمدة بتبقى إن احنا بندخل جوه السلاسل نشتغل عمودين، على كل عمود من ال8 بتشتغلي عمود، فبيبقى عندك هنا في الأول 10 أعمدة. وتاخدي بالك كده ما تنسيش عمود، عشان لما بتيجي بعد كده بقى تكرري يبقى عدد الأعمدة مظبوط معاكي. بتشتغلي كده على كل عمود عمود، فبيبقى عندك 8 أعمدة. جوه ال4 سلاسل بتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3، وبعد كده بتشتغلي على كل عمود عمود، تمام. فهتشتغلي دلوقتي كده على كل عمود من ال13 عمود، وهاجي اكمل معاكي. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود بقى عندنا 13 عمود. في الجزء ده هتدخلي جوه السلاسل تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3، وعلى كل عمود من ال8 عمود هنشتغل كده على كل عمود عمود. زي ما انت شايفة السطر كله عبارة عن أعمدة. أهم حاجة نشتغل على كل عمود عمود عشان في السطور الجاية الشغل يطلع معاكي مظبوط. وفي الآخر بنشتغل عمودين جوه السلاسل وسلسلتين
عمود بلفتين جوه تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. ده كده شكل السطر الرابع من الغرزة. في أوله كان عندنا ارتفاع ال5 سلاسل اللي بنعتبرهم عمود سلسلتين، وهنا عندنا 39 عمود سلسلتين عمود بلفتين، يعني زادوا عن السطر الرابع في الغرزة اللي تحت 16 عمود اللي هما بقيمة الغرزة. تمام. هنا كان عندنا 23 عمود، هنا عندنا 39. مش مهم عدد الأعمدة بقى كام، يعني مش لازم تعدي، المهم ان هما يطلعوا مظبوطين عشان في السطور الجاية يطلع معاكي الشغل مظبوط. يعني في كل 4 سطور بنكررهم بيزيد معانا هنا 16 عمود. انا دلوقتي هكرر معاكي ال4 سطور مرة كمان، وهتشوفي بقى ساعتها الغرز وهي بتتكرر بتزيد ازاي، وانتي بقى بتكرري ال4 سطور هم. اول سطر بيبقى عندنا ارتفاع 5 سلاسل باعتبارهم عمود سلسلتين، وفي اول السطر بيبقى عندنا 4 اعمدة، عمودين جوه السلاسل، وعلى اول عمود عمود كده بقوا 3، وعلى التاني عمود فكده بقوا 4. يبقى احنا هنا السطر الاول من التكرار عندنا بدايته 5 سلاسل 4 اعمدة، بعد كده بقى بيمشي معاكي عبارة عن 4 سلاسل 13 عمود، فهتشتغلي 4 سلاسل وتاخدي لفة على الإبرة وتسيبي عمود 2 3، وابتداء من على الرابع بتشتغلي 13 عمود على كل عمود عمود. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. السطر الأول من الغرزة بدايته ارتفاع 5 سلاسل 4 أعمدة، وبعدين بيمشي معاكي كله عبارة عن 4 سلاسل، وبنسيب تحت 3 أعمدة وبعدين 13 عمود. هتكرري كده مرة كمان 4 سلاسل وبتسيبي 3 أعمدة، وابتداء من على الرابع بتشتغلي 13 عمود. كده الغرزة زادت معانا مرة في النص، بقى عندنا 1 2، دلوقتي هنشتغل التالتة، يعني هتبقى بتتكرر معانا في السطر 3 مرات، كل ما بتزودي 4 سطور بتزيد معاكي غرزة. هنا في الآخر هيبقى عندك 4 سلاسل و4 أعمدة، فبتسيبي عمود 2 3، وعندنا عمودين بنشتغل على كل عمود منهم عمود جوه الفراغ ده، بتشتغلي عمودين فكده بقوا 3 4 وسلسلتين عمود بلفتين جوه تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. ده كده شكل السطر الأول من الغرزة، بدايته بتبقى 5 سلاسل 4 أعمدة. تمام، دول للبداية. أما باقي السطر بيمشي معاكي 4 سلاسل 13 عمود، وبنسيب تحت 3 أعمدة وبتتكرر، وفي الآخر برضو بيبقى عندك 4 سلاسل وبتسيب 3 أعمدة تحت وتشتغلي 4 أعمدة سلسلتين عمود بلفتين. لما بتكرري بقى بيزيد معاكي عدد الغرز، يعني بيزيد معاكي الغرزة دي، لكن بداية السطر ونهايته واحدة. تمام. السطر التاني من الغرزة بدايته بترتفع ال5 سلاسل اللي بنعتبرهم عمود بلفة وسلسلتين، وبتاخدي لفة على الإبرة وبتلفي الشغل، وهنا بداية السطر هتبقى 3 أعمدة، بنشتغل جوه السلسلتين عمودين. على أول عمود بتشتغلي عمود، فكده أول السطر التاني من التكرار 5 سلاسل 3 أعمدة، بعد كده 5 سلاسل 1 2 3 4 5 غرزة حشو جوه السلاسل، 5 سلاسل 1 2 3 4 5، وبتسيبي 3 أعمدة 1 2 3، وابتدأ من على الربع بتشتغلي 7 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3 4 5 6 7. تمام، وهي دي الغرزة اللي بتكرر معاكي 5 سلاسل حشو 5 سلاسل وبعدين 7 أعمدة. بتكرري بقى، بتشتغلي 5 سلاسل حشو 5 سلاسل وبتسيبي 3 أعمدة تشتغلي 7 أعمدة وبتكرري، وحاجة أقفل معاكي السطر. بعد ما كررتي وفي الآخر اشتغلتي بعد ال7 أعمدة 5 سلاسل حشو 5 سلاسل، فكده الغرزة كررت معانا 3 مرات. تمام.
اخر السطر التاني بيبقى عندنا 3 اعمدة، يعني اوله 3 اعمدة واخره 3 اعمدة، فبتسيبي ال3 اعمدة وبتشتغلي على العمود الرابع عمود، جوه السلاسل بتشتغلي عمودين، فكده بقى عندنا في اخر السطر 3 اعمدة وبعدهم سلسلتين، ودايما عندنا في الاخر عمود بلفتين جوه تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. وده كده شكل السطر التاني من الغرزة. تمام. السطر التالت بيبقى عبارة عن ارتفاع 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، ودول بداية السطر. وده كده السطر التالت في التكرار، بدايته ارتفاع 5 سلاسل، وبعدين بيبقى عندنا 8 أعمدة، عمودين بنشتغلهم جوه السلاسل ودول ثابتين معانا زي ما شفتي كده في طول الشال أو البندانة، وبعد كده بنشتغل 3 أعمدة على كل عمود عمود، وجوه السلاسل بتشتغلي 3 أعمدة جوه ال5 سلاسل. تمام. فكده بداية السطر الثالث في التكرار عندنا ارتفاع 5 سلاسل 8 أعمدة، بعد كده بتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، وبتدخلي جوه ال5 سلاسل تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3، وعلى كل عمود من ال7 عمود فكده 4 5 6 7 8 9 10، وجوه السلاسل بتشتغلي 3 أعمدة، فكده عندنا 11 عمود، 12 عمود، 13 عمود. ده كده التكرار عندنا هيبقى عندك 4 سلاسل 13 عمود، بنشتغل 3 أعمدة جوه السلاسل وبعدين بنشتغل 4 سلاسل 3 أعمدة جوه السلاسل اللي بعدها. تمام. فزي ما انت شايفه كده ده تكرار الغرز. فانت دلوقتي هتشتغلي 4 سلاسل وتبداي تشتغلي 3 أعمدة وتكمليهم كده لحد ما يبقى عندك 13 عمود وتشتغلي 4 سلاسل، وهاجي اقفل معاكي السطر. بعد ما اشتغلتي 4 سلاسل 13 عمود و4 سلاسل في الاخر هيبقى عندنا 8 أعمدة، 3 أعمدة جوه السلاسل، 1 2 3، و3 أعمدة على كل عمود عمود، فكده 4 5 6، وعمودين جوه السلاسل فكده 7 8، والسلسلتين والعمود بلفتين اللي بنشتغله جوه تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. يبقى السطر الثالث عندنا في التكرار بدايته بتبقى 5 سلاسل 8 أعمدة، وبيمشي معانا كله عبارة عن 4 سلاسل 13 عمود، 4 سلاسل 13 عمود، وفي الآخر بيبقى عندك ال4 سلاسل بعدها 8 أعمدة، سلسلتين، عمود بلفتين، يعني أوله 8 أعمدة وآخره 8 أعمدة. تمام. وبيبقى ده كده الشكل عندك في تكرار الغرز. السطر بقى الرابع في التكرار بيبقى كله عبارة عن أعمدة، بدايته بتبقى ارتفاع ال5 سلاسل وبتلفي الشغل، وهنا بقى هنشتغل جوه السلسلتين عمودين، 1 2، وعلى كل عمود بتشتغلي عمود، جوه السلاسل بتشتغلي 3 أعمدة زي ما اشتغلنا تحت كده، على كل عمود عمود، جوه السلاسل 3 أعمدة بتشتغلي كده، فالسطر كله بيمشي معاكي عبارة عن أعمدة، وبيزيد معاكي 16 عمود عن السطور اللي قبلها. تمام. عن ال4 سطور اللي قبلهم، مش مهم العدد زي ما قلت لك، المهم ان انت ما تنسيش عمود. هتشتغلي كده بنفس الطريقة جوه السلاسل 3 أعمدة وعلى كل عمود عمود، وهاجي اقفل معاكي السطر. بعد ما كررتي واشتغلتي السطر كله عبارة عن أعمدة بنفس الطريقة، في آخر السطر تشتغلي السلسلتين وعمود بلفتين جوه تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. يبقى احنا كده اشتغلنا 4 سطور، 1 2 3 4، هم دول ال4 سطور اللي بتفضلي تكرري فيهم، وزي ما شفتي كده تكرار الغرزة سهل فيهم جدا، بتفضلي تكرري لحد ما توصلي للطول اللي انت عايزاه.
يبقى هتكرري في الأربع سطور. لو هتشتغلي شال بتفضلي بقى تكرري لحد ما توصلي لطول الشال اللي انت عايزاه، ولو هتشتغلي بندانة للشعر زي ما انا هشتغل فبتشتغلي كده لحد الطول اللي انت عايزاه برضه. بيتراوح بقى الطول حسب ما انت عايزة تشتغليها 24 سنتي، 30 سنتي، 32 سنتي. هو لو انت اشتغلتيها 32 ل 35 سنتي هتبقى عاملة زي الإشارب كده، هتبقى نازلة تحت ديل الحصان. أما لو قصرتي عن كده فهتبقى عند بداية ديل الحصان. فانت بقى تشوفي الطول اللي انت عايزاه بيتراوح كده من أول 24 سنتي لحد 35 سنتي، وللأطفال بتبقى أصغر. تمام. هتكرري كده في الأربع سطور دول، وآخر سطر بتشتغليه اللي هو كله عبارة عن أعمدة، وهاجي بقى ألف حوالين البندانة كده زي ما هتشوفي إن شاء الله. بعد ما بتكرري في سطور وبتوصلي للطول اللي انت عايزاه ده كده بيبقى شكل الغرزة زي ما انت شايفة بينت معانا وشكلها حلو جدا. لو هتشتغلي بندانة زي كده فهنشتغل دلوقتي الرباط، اما لو هتشتغلي شال فهتستني لما نشتغل الرباط وبعدين هنلف حوالين الشال بغرزة البيكو. دلوقتي هنشتغل الرباط، والرباط هتشتغلي عدد من السلاسل بطول الرباط اللي انت عايزاه. هتشتغلي كده سلسلة 2 3 4 5 6، وبتكرري لحد ما توصلي للطول اللي انت عايزاه. عايزة الرباط 30 سنتي اكتر او اقل، عايزة تطولي عشان تربطي فيهم كمان ورا زي ما انت عايزة. انا هشتغل 60 سلسلة، وال60 سلسلة دول هيعملوا حوالي 25 سنتي. انت بقى هتشتغلي حسب سمك الخيط وحسب طول الرباط اللي انت عايزاه. بعد ما بتشتغلي عدد من السلاسل بطول الرباط اللي انت عايزاه هنشتغل على السلاسل دي بغرز الحشو. فهتسيبي اول سلسله وتدخلي جوه السلسله اللي بعدها تشتغلي غرزه حشو، تسحبي الخيط وبتاخدي اللفتين مع بعض. جوه السلسله اللي بعدها غرزه حشو، وبتكرري كده جوه كل سلسله من السلاسل بتشتغلي غرزه حشو. هتكرري كده جوه كل سلسله غرزه حشو ونيجي نكمل. بعد ما اشتغلتي على كل سلسلة غرزة حشو بتظبطي كده الشغل، وهنشتغل الجزء ده كله اللي هو هيبقى عند الراس من قدام بغرز الحشو. فهتدخلي كده جوه تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. تمام. تشتغلي غرزة حشو جوه السلسلتين غرزتين حشو، وهنشتغل على كل عمود غرزة حشو. هتشتغلي كده على كل عمود غرزة حشو. هتكرري كده على كل عمود غرزة حشو لحد ما توصلي لحد لآخر عمود. بعد ما اشتغلتي على كل عمود غرزة حشو وصلنا كده للفراغ اللي هو في الآخر، فبتشتغلي غرزتين حشو، وجوه تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع بتشتغلي غرزة حشو، وبعد كده بنشتغل نفس الرباط اللي اشتغلناه في الجنب الأول، يعني نفس عدد السلاسل. لو انت مش فاكرة عدد السلاسل فبتشتغلي سلسال وبتقيسي كده بيطلع نفس الطول بتشتغلي عليه غرز حشو. فأنا دلوقتي هشتغل عدد السلاسل نفس اللي اشتغلتها في الرباط الأول، وبعدين اشتغل عليها بغرز الحشو. اسيب أول سلسلة واشتغل على كل سلسلة غرزة حشو. انت هتعملي زي كده ونرجع نكمل. انا كده اشتغلت الرباط اللي في الجنب التاني والرباطين قد بعض بنفس الطول. تمام. دلوقتي هنلف حوالين البندانة بغرز البيكو زي ما انا عاملاها كده هنا. تمام. اشتغلت كده في الداير بغرز البيكو، حشو عليها بيكو. هنا برضه اهي حشو عليها بيكو. لكن لو انت عايزه تعمليها بندانه صيفي وتبقى بقى فيها خرز، فانا هوريكي دلوقتي طريقه ازاي تركبي الخرز وايه. وانت بعد كده بقى عايزه تعمليها بطريقه الخرز هتعمليها، عايزه تعمليها بطريقه ان انت تشتغلي بغرز البيكو زي ما انت عايزه. يبقى انا كده هشتغل معاكي طريقه تركيب الخرز ده لو بندانه. تمام. اول حاجه بتدخلي جوه الفراغ ده الاول تشتغلي غرزتين حشو. الفراغ التاني بيبقى هو اللي هو كان عندنا فيه عمود بلفتين، فهتشتغلي في الاول غرزتين حشو، وهتشوفي بقى الاكسسوار اللي على ذوقك بتجيبيه. لو الفتحه بتاعته واسعه هتركبي بالطريقه اللي انا هركبها معاكي دلوقتي، اما لو صغيره هقولك برضه هتعملي ايه. لو الفتحه واسعه زي كده يعني الابره ممكن تدخل جواها، فبتدخلي الابره جوه الخرزه وبتسحبي الخيط. تمام. عديتي كده من على الخرزة بتقفلي عليه وترجعي تاني في نفس المكان تشتغلي غرزتين حشو. يبقى احنا سطر اشتغلنا فيه غرزتين حشو، واللي بعده اشتغلنا 4 غرز ركبنا الخرزة على التانية. تمام. هتنزلي على السطر اللي تحته تشتغلي غرزتين حشو، 1 2. اللي تحته بتركبي الخرزة، فبتشتغلي في الأول غرزتين حشو، وزي ما انت شايفة اللي تحته اللي هو العمود بلفتين،
وترفعي اللفة لفوق وتجيبي الاكسسوار تركبيه جوه اهو زي ما انت شايفة. دخلنا الإبرة جواه، وبعد كده بتعدي الخيط تطلعيه من جوه الخرزة وتقفلي عليه، وترجعي تاني تشتغلي غرزتين حشو. يبقى جوه الفراغ ده اشتغلنا 4 غرز حشو، وركبنا الخرزة على ايه؟ على تاني غرزة حشو. زي ما انت شايفة ده كده بيبقى الشكل عندك. يبقى سطر غرزتين حشو وسطر 4، فبتشتغلي في الأول 2 غرزتين حشو يعني، وتطلعي الخيط كده لفوق، وبعدين بتركبي الخرزة في الإبرة وبتسحبي الخيط تعديه كده وتطلعيه من جوه الخرزة وتقفلي عليه وتشتغلي غرزتين حشو. واللي تحت بقى سطر غرزتين حشو وسطر 4 متركب فيه، فبيبقى ده كده الشكل عندك لو انت عايزة تركبيه خرز. ولو الخرز وسع، لو الخرز ضيق بقى هقولك برضه تعملي ايه. لو الخرزة فتحتها صغيرة فبتعملي ايه؟ بتركبي الخيط في إبرة وبتدخلي الخرز جوه الخيط، تمام. وبعد كده بقى وانت شغالة بتسحبي الخرزة وتركبيها. احنا كده في الأول اشتغلنا غرزتين حشو، اللي تحت هيبقى 4 غرز حشو، فبتشتغلي غرزتين حشو 1 2 وبتسحبي الخرزة لو بقى عندك ده الفتحة ضيقة، تمام، وبتقفلي عليها. يبقى سحبنا الخرزة وقفلنا عليها، وبعدين بترجعيها لورا كده وبتدخلي تشتغلي غرزتين حشو. كده ركبناها اهو لو الخرزة صغيرة، تمام. السطر اللي تحته بيبقى غرزتين حشو 1 2، اللي تحته بيبقى فيه 4 على التانية، بعد التانية بنركب الخرزة، فبتشتغلي غرزة حشو 2 وتروحي جاية بقى مدخلة الخرزة كده معدياها وتقفلي عليها، وبعد ما بتقفلي عليها بترجعيها لورا كده، تمام، وتشتغلي غرزتين الحشو. وبعد كده السطر اللي تحته بيبقى غرزتين حشو، فبيبقى ده كده الشكل عندك. لو الخرزة صغيرة بتركبيها بالشكل ده. يبقى أنا كده وريتك لو بندانة وعايزة تركبي فيها خرز ازاي بتركبي الخرز لو الخرزة واسعة، وازاي بتركبيها لو هتلضميها جوه الخيط. أما دلوقتي فهوريكي طريقة إن احنا هنلف حوالين البندانة كلها أو ربطة الشعر بغرز البيكو. واللي هشتغله معاكي ده برضه لو هتشتغلي شال فبتلفي حواليه بغرز البيكو عشان يبقى ماسك نفسه وبيدي شكل حلو برضه. يبقى دلوقتي سواء شال او سواء ربطة شعر هتشتغلي حوالين الاطراف دي كده بنفس الطريقة. هتشتغلي جوه اول ارتفاع غرزتين حشو، التاني بقى اللي هو ارتفاع العمود بلفتين بتشتغلي غرزتين حشو، وبعد كده بتشتغلي 3 سلاسل وتقفلي كده تدخلي جوه الطرفين بتوع غرزة الحشو وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي على الابرة كده. اشتغلنا غرزة بيكو، بعدها بتشتغلي غرزتين حشو في نفس المكان. يعني الفرق ان احنا بدل ما بنركب الخرزة بنشتغل غرزة بيكو بعد التانية، تمام. السطر اللي تحته بيبقى غرزتين حشو، يبقى سطر غرزتين حشو وسطر 4 على التانية بيكو. الارتفاع اللي تحت اهو هتدخلي تشتغلي غرزتين حشو 1 2 و3 سلاسل وتدخلي تقفلي البيكو بانك تدخلي بالشكل ده، تسحبي الخيط وتعدي من على اللفة اللي على الابرة منزلقة وتشتغلي غرزتين حشو. اللي تحته غرزتين حشو بس جوه الفراغ ده، اللي تحته غرزتين حشو 3 سلاسل تقفليهم بمنزلقة بالشكل ده، وبعدين تشتغلي غرزتين حشو في نفس المكان، تمام. فبيبقى ده كده عندك الشكل من عند الاطراف بيبقى بغرز البيكو بالشكل ده. انت بقى عندك حرية الاختيار، عايزة تعمليه لو هتعمليه للاطفال بيبقى بالخرز بيدي شكل جميل، لو عايزة تعمليه للكبار بالبيكو بيبقى شكله جميل، تمام. هتشتغلي كده بنفس الطريقة سطر غرزتين حشو، والسطر اللي تحته بتشتغلي 4 على التانية بيكو لحد ما توصلي لحد ما بدأنا كده. فهنا بقى بتشتغلي غرزتين حشو وعلى التانية بيكو وبعدين غرزتين حشو، وبعدين بقى بتلفي وبتشتغلي بنفس الطريقة. هنا برضو يفضل ان انت اول ما بتدخلي هنا بتشتغلي بقى غرزتين الحشو عليهم بيكو، واللي وراها برضو غرزتين حشو عليها بيكو عشان ما يبقاش هنا في فراغ من غير بيكو كبير، تمام. وبعدين بقى بتكرري تحت ارتفاع العمود ابو لفتين هو اللي بتشتغلي بغرز البيكو. هتكرري كده لحد ما توصلي لحد الاخر وحاجه اقفل معاكي. بعد ما لفيتي بغرز البيكو وصلتي لاخر السطر خلاص عند الرباط زي ما انت شايفه كده، هتدخلي كده جوه الفراغ ده كده يعني جوه السلسله، تمام، وتسحبي الخيط وتعدي من على اللفه اللي على الابره، وبعد كده هتاخدي لفه على الابره وتسحبي الخيط وبتقصيه وبتكوني سايبه حته خيط صغيره عشان نقفل بيها.
بعد كده بتسحبي الخيط، بتثبتيه جامد كده تمام، وتنزلي كده وتشتغلي تحت، تركبيه في إبرة التقفيل وتقفلي تحت غرز الحشو. ده لو انت شغالة بندانة زي. اما بقى لو شغالة شال، فبعد ما بتوصلي للآخر بترجعي بقى تشتغلي بغرز الحشو زي ما اشتغلنا في الأول تمام، لحد ما توصلي لحد الآخر. وبعدين بعد آخر غرزة حشو بتسحبي الخيط وبتقفليه زي ما قفلنا هنا كده. والخيط اللي كنا بدأنا بيه زي ما انت شايفة كده، انا خدته معايا تحت الشغل تمام، يعني قفلته كده تحت الشغل. بعد كده بقى زي ما شفت كده بنقفله وبنقصه برضه. ده كده شكل البندانة بعد ما خلصت. زي ما انت شايفة بعد ما عملنا غرز البيكو بقى شكلها حلو جدا. انا بكده خلصت معاكي فيديو البندانة، اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد. ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.